بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو اللقاء الرابع من محاضرة القرآن بوصفه لغة. ربما الآن سنبتعد قليلا، نتكلم عن اللغة نفسها ثم نعود مرة أخرى إلى القرآن الكريم. ما هي اللغة؟ هذا هو السؤال الذي سنحاول أن نجيب عنه في هذا اللقاء. ما هي اللغة؟ حين نقول لغة، الكلام عن اللغة قديم جدا، بل ربما أو في الواقع أن أول حديث للقرآن الكريم عن آدم، عن الإنسان، كانت اللغة جزءا منه. الله عز وجل حين قال للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالت الملائكة أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. بعدها وعلم آدم الأسماء كلها. هناك كلام طويل للمفسرين حول ما معنى علم آدم الأسماء كلها. بعضهم قال كل اللغات مثلا، بعضهم قال كل الكلمات، بعضهم قال كل الأشياء، وأظن هناك مبالغة في هذه الأقوال. كما قلنا إذا نظرنا إلى طبيعة اللغة سنجد أنها تخضع للإنتاج اليومي، لإنتاج الإنسان لها. أعتقد أن معنى علم آدم الأسماء كلها أي علمه القدرة على تسمية الأشياء، القدرة على ترميز الأشياء. هذه القدرة على تسمية الأشياء وترميزها هي القدرة على إنتاج اللغة. طالما أنه قادر أن يسمي شيء فهو قادر أن يفرع على هذه التسمية، أن يبني الجملة، أن يبني العبارات، أن يفكر بطريقة اللغة، فمن الطبيعي أن ينتج اللغة. الفلاسفة أيضا تحدثوا في كلام طويل جدا حول اللغة، أصل اللغة، علاقة الأسماء بالأشياء إلى آخره. من ينظر إلى اللغة بعضهم يضخم من حجمها، يعني خصوصا في العصر الحديث، وبعضهم ربما يقلل من شأنها، وأيضا هذا الرأي موجود في العصر الحديث، وهي آراء قديمة ومعاصرة. سأحاول أن ألخصها كالتالي: من يقلل من شأن اللغة يقول اللغة هي مجرد أداة للتواصل، ليست أكثر من ذلك. يعني أنا أقول لك تعال أو اذهب أو أناديك أو أحذرك أو أطلبك أو أأمرك، هي مجرد تواصل. بهذا الشكل لا يختلف الإنسان كثيرا عن الحيوان في تعامله مع اللغة. يعني النمل لها نداء تنادي، لها نداء للتحذير، لها نداء للتخويف، لها نداء للقدوم أن هنا طعام. كثير من الحيوانات أيضا لها نداءات مختلفة عن بعضها البعض. فبهذا القدر لا تكون اللغة ميزة كبيرة للإنسان. لكن كثير من العلماء قالوا الأمر ليس بهذا الشكل، يعني ليست اللغة هي فقط أداة للتواصل، بل اللغة هي أداة للتفكير، هي طريقة تفكير. نرجع قليلا إلى المثال الذي ذكرناه سابقا، مثال التغريدة. يعني لو جئنا قلنا ما هو تعريف التغريدة، لو عرفها أحد بأنها 140 حرف تكتب في موقع تويتر على شبكة الإنترنت، يعني هو المعنى واضح بالنسبة لنا، لكنه اختزال شديد وقتل للموضوع، قتل للفكرة. التغريدة ليست كتابة 140 حرف، التغريدة صارت ثقافة. يعني حين تقول التغريدة في تويتر فأنت تتكلم عن حرية رأي غير مسبوقة، أنت تتكلم عن تواصل يعبر الحدود، يعبر الخطوط الحمراء، تتكلم عن جرأة غير مسبوقة، تتكلم عن تساوي بين طبقات المجتمع في موقع واحد دون وجود لسلطة لأحد على آخر. الذي يقتل اللغة دائما هو التعامل مع اللغة وكأنها معادلة رياضيات، يعني سين تساوي صاد. التغريدة تعني كذا، كما تعلمنا في المدارس معاني المفردات. اللغة ليست بهذا الشكل، اللغة هي مخازن للأفكار، اللغة هي طريقة للتفكير. حاول أن تنتبه لطريقتك في التفكير، كيف تفكر؟ ستجد أنك تفكر باللغة. حاول أن تفكر في العلوم، مختلف العلوم، كيف يفكر العلماء في العلوم؟ لماذا اخترع العلماء المصطلحات؟ المصطلح يعني أنك تضغط معاني كثيرة في مصطلح واحد. لذلك من يحضر مع متخصصين في تخصص غير تخصصه، في علم غير فنه، في فن غير فنه، سيجد أنه يعني يتوه في المصطلحات، لأنهم يكثرون من استخدام المصطلحات. لماذا؟ لأنهم يفكرون بطريقة الأفكار المركبة. الفكر المركب لا يمكن أن يتم إلا من خلال اللغة. أنا لا أستطيع أن أوصل لكم هذه الكمية من الأفكار التي في عقلي أو في ذهني إلا من خلال اللغة. أي كاتب لا يستطيع أن يوصل كلامه إلا من خلال اللغة. التعليم لا يمكن أن يتم إلا من خلال اللغة، بهذه الطريقة المركبة في الأفكار. حسنا، إذن هذا المستوى أيضا ينظر له كثير من العلماء أن اللغة ليست هي أداة للتواصل، ولكن هي مخزن للأفكار وطريقة للتحاور حول الأفكار.
بعض العلماء يقول هي ليست بهذه الطريقة أيضا، هي شيء أكبر من ذلك. هذا المنعطف حدث تقريبا في القرن 19 وبالتحديد في النصف الثاني من القرن 19. تم الحديث عن أن اللغة هي عالم كامل ومستقل بذاته. هذا ما سنتحدث عنه في المقطع القادم، وإلى ذلك الحين دمتم بخير.